الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على حمدنا إياك. اللهم لك الحمد على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. اللهم لك الحمد على كل حال، اللهم لك الحمد على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك سوء وشر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد ربنا على ما أوليت، ولك الشكر ربنا على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا غاية رغبتنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين.
أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقرب إليها من قول وعمل. ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وذهاب غمومنا سائقنا وقائدنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وارفع عنا به النقم واجعلنا من الذين هم أهلك وخاصتك واجعلنا من الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم إننا وقفنا ببابك اللهم إننا وقفنا ببابك فلا تبعدنا عن جنابك فإن أبعدتنا فلا حول لنا ولا قوة إلا بك. لا رب لنا سواك فندعوه لا رب لنا سواك فندعوه ولا مالك لنا غيرك فنرجوه فأنت المدعو وأنت المرتجى. اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا واغفر ذنوبنا وأصلح أحوالنا وتول أمرنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. لا تادع لنا في جمعنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شافيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا تائبا إلا قبلت توبته ولا تائبا إلا قبلت توبته ولا تائها إلا رددته ولا غافلا إلا نبهته ولا حيا إلا وفقته وأعنته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب العالمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث ولا يخشى الدوائر. يا من يعلم مثاقيل الجبال ومكاهيل البحار وعدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النار. يا من لا تواري منه سماء سماء ولا أرض أرضا ولا بحر ما في قعره ولا جبل ما في وعره. اجعلنا يا ربنا من عبادك الصالحين. اللهم ارحم هذا الجمع المبارك يا رب العالمين. اللهم ارحم هذا الجمع المبارك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك يا الله بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تصلح أبناءنا وبناتنا ونساءنا ورجالنا وشبابنا وفتياتنا.
اللهم أصلح أحوالهم وتول أمرهم وحصنهم بعينك التي لا تنام يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وعلي بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم اطفي نار الفتنة بين المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم اجمع كلمتهم على الشريعة يا رب العالمين. اللهم رد بالمسلمين إليك ردا جميلا. اللهم رد بالمسلمين إليك ردا جميلا. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم إنا نسألك يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا من بيده الأمر كله. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وعلمائنا ومشايخنا ولمن لهم الحق علينا من المسلمين والمسلمات. اغفر لهم وارحمهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اغسلهم اللهم بالماء والثلج والبرد. اللهم أفسح لهم في قبورهم. اللهم ألحقهم بأوليائك وأصفيائك يا رب العالمين. اللهم ألحقنا بهم مسلمين لا فاتنين ولا مفتونين لا مبدلين ولا مغيرين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. I don't know.